السلام عليكم حبيباتي، رجعت لكم اليوم فيديو جديد ووصفه جديدة. وصفه تاع اليوم تهبل، حاجة من بلادنا كما قال لك، تجي بنينه. وكنت شاركت معكم شحال من recette في القناة الاولى اللي كانوا فيهم ملايين المشاهدة تاع هاد الفطير، les recettes اللي ما نبدلهمش. عندي ثلاث وصفات تاعهم، اليوم قلت نشارك معكم هاد la recette تجي كاطو معروفة ام انايس بالفطير، سموه الكاطو. بغيت نشارك معكم la recette تاع اليوم، شوف كيفاش يجيكم محمر ويجيكم بنين. حتى اللي بغات ديرة مشروع لراجلها تتواصل معايا نعطيها ال recette نتاع المحلات، لاخاطش la recette تاع المحلات اللي يخدموه، باش نكونوا واضحين معاكم، ماشي اللي نخدموها حنا في الدار. صاي فهمتوني. دوك انا غادي نفوت في الوصفة ومن بعد نهضروا على الخبز تاع المشاريع. انا خدمت هنايا بالسميد المتوسط. شوفوا انا نبغي السميد، شوفوا عندي شحال من وصفه قلت لكم تاع السميد المتوسط، تاع السميد الرطب. اليوم la recette تاع السميد المتوسط. شحال درنا من الكاشيرات ما عقلتش. هنا غادي نزيد كاس تاع الفرينة. انا دائما نعاون بالفرينه، لاخاطش كاين اللي يقول لك انا ما نديرش، تبغوا ديروا غير مغرف، تبغوا ديروا. انا درت كاس تاع فرينه، حطيت هنا كيما شفتوا مغرف صغيرة نتاع ملح، مغرف صغيرة نتاع سكر، ومغرف صغيرة نتاع خميره نتاع الخبز، وحطيت شوية نتاع السانوج ونتاع حبه الحلاوة. شوفوا هادو ديروهم في الخبز هذا يجي يهبل بالبنه. خلطت كل شيء، بعد رحت جبت هنايا كاس الا ربع نتاع الزيت وبسست العجينة تاعي مليح. درنا ربع كيسان سميد متوسط، عندنا كاس تاع الفرينة وكاس الا ربع نتاع الزيت صاي. وانا هنايا بسستها شوية، وهنايا جبت الكاس الاول نتاع الماء، راكم تشوفوا غادي نعطيكم العبر تاعه. الكاس الاول راني كملته، غادي نروح نعمر الكاس الزاوج ونبدا نزيد في شوية. قادر تكملوا الكاس تاعكم على حساب الفرينة اللي راكم دايرينها، على حساب السميد تاعكم، لا يشرب ولا ما يشربش. وماذا بيكم تاني الماء ما شوف هي في العجين هذه ما تكثروا الماء ما تقووا الماء، لاخاطش لو كانت تنقصوا الماء غادي تجيكم يابسة باش نجي معاكم، ولو كانت كثروا الماء غادي كطيبوها من الاولى تجيكم مقرمشه، بصح من بعد تولي تتعلوك كيما المطلوع كي يصبح. صاي فهمتوني علاه عطيتكم العبر النيشان. انا دات لي واحد الكاس ونص نتاع الماء. هنا قعدت نعجن فيها يا ربي واحد ال5 دقائق حتى اللي طرا معايا شوية العجين. وانا قلت لكم الطريقة نتاع العجين تاعها اللي ديروا في السميد المتوسط ولا الرطب ما همش كيف كيف. كاين اللي بغيتي من السميد المتوسط يبغي شوية العجين، بصح تاع الرطب لا. انا قرصتها ربع خبيزات غير صغار، نتوما كنتم باغيين دير انا كنت نشارك معكم les recettes الكبار قد خبزه كنت نديرها في القناة الاولى، اللي متبعين القناة تاع مطبخ انايس الاولى. المهم هنايا شوفوا انا قرصتهم وشكلتهم كيما هكا، وانتم قلت لكم باش ما تتشقق لكمش ثاني العبر تاع الماء يكون هذاك هو، تبعوا غير كيما وريت لكم انا. شوفوا العجينة تاعنا كيفاش راها طرية معانا وما راهاش تشقق. وثاني اللي قالوا لي كيفاش تجيكم مدورة، شوفوا غادي نعطيكم l'astuce. ça y est انا دائما البلاطو السني تاعي ال plat الطاجين دائما ندهنه بشوية نتاع الزيت. شوفوا انا كي نحطها شندير دوك تشوفوا هنا، شوفوا انا درت الاولى طيب، وهنايا راني نحل في واحدة اخرى لاخاطش علاه ما كفانيش كيفاش نحطها. شوفوا انا كي نحطها نجي نقعد كيما هكا ندور فيها ونسقم وندور في الاطراف تاعها حتى اللي تسقم معايا الخبزة. شوفوا انا كي نخدمها ça y est حتى للمشاريع ويخدموها بهذه الطريقة. نتوما كي ترفدوها بالوراق لا وجدت لكم معليش، ما تخافوا ما تهيبوا ما والو، بشوية حطيها في الطاجين تاعك ومن بعد قعدي هكا بالاطراف تاعها، باش هنا السمش راحت لي شوية على هذاك تبان لكم هكا ال couleur بالاطراف. تقعدي مع داك الطاجين وتسقمي لها الحواف تاعها، ولا تجيبي كاش مغرف ولا تجيبي كاش خدمي ولا، وتقعدي تسقمي الحواف تاعها وتتقبيها بشوية بالفرشيطه. انا تقبت غير شوية، انا ما قبل شوفوا انا كنت نتقبها بزاف، فرشيطه وحده قالت لي ماشي مليح، قالت لي يقول لك تقبي بزاف الفطير تاعك الديون تاعك ما يخلصوش. ما على باليش لا بصح ولا لا، كاش وحده عندها كاش معلومة تحطها لنا. شافتني خاطر واحد la recette حطيتها كيما هكا فطير في story، قالت لي ما تقبيش بزاف، قالت لي ديونك يقول لك ما يخلصوش ومشاكلك ما يكملوش. ما على باليش لا بصح، قالت لي انا تاني، قالت لي كي سمعتها قالت لي وليت نتقبل الفطير تاعي، قالت لي غير زوج خطرات ثلاثة، قالت لي ما نزيدش. لا عندها كاش معلومة ولا تخبرنا. المهم الفطير تاعنا شوفوا انا دائما نخليه على نار تكون متوسطه، انا ما نقللهاش النار وما نقويهالاش، ونقعد ندور في الخبزة تاعي حتى اللي تدي لي هذوك les traces تاع الطاجين، ومن بعد نروح نقلبها تاني ونزير عليها نضغط عليها. علاه تضغطوا عليها؟ انا دي تعلمتها على الام تاعي، تقول لك باش الطياب يدخل لها مليح، ماشي غير دير لك la couche هذيك تحتاني الحمراء اي صاي تحسبيها طابت. كي تزير عليكم راها تتحمر en même temps راها يدخل لها الطياب مليح. ومن بعد انا هنا جبت حمرتها شوية في الاطراف هكا باش تاع المشاريع نخدموها كيما هكا. شوفوا كيفاش جات ما شاء الله. هاد تجيكم قلت لكم هاد الفطير يجيكم كاطو نتاع ام انايس. غير سيو la recette هادي تاعي وردوا لي بالخبر. شوفوا مانيش نديركم les vidéos طوال هاد الايامات. الهضرة تاعي تروح، مانيش ندير les vidéos طوال الشيرات، راني غير هكا هكا باش تفهموني مليح. بعد شوية على دوك الفيديو تاع اللي فيهم 12 دقيقة وفيهم 14 دقيقة، راني نسيو نقصوا شوية، راني نسيي maximum نقص لكم شوية في الوقت تاع الفيديو، لاخاطش على كاين تفاصيل راكم تعرفوهم. الله يبارك بنات الجزائر كما قال لك ماشي دوك الساهلين ما شاء الله، يعني كل حاجة راكم تعرفوها. انا نسيي نعطيكم les astuces ولا الافكار ولا كاش هكا حيله في الطياب في الكوزينة هكا باش تعلموها من عندي. المهم انا شوف كي قطعته يجيكم قاطلو، قلت لكم هاد la recette، وثاني نزيد نشارك معاكم recette واحدة اخرى ان شاء الله. قارعوني في فيديو واحد اخر ونزيد نوري لكم عفسه واحدة اخرى.